السلام عليكم متتبعي ومتتبعات قناة المقنع، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. القصة ديال اليوم، كان واحد الشاب، هاد الشاب كان من نواحي واحد المدينة من المدن الشمالية. هاد الشاب هذا كان العمر ديالو بعدا كان 24 و 26، ما بين 24 و 26، هذا هو العمر ديالو. كان شاب يعني في المقتبل العمر، كان عايش مع الام ديالو مع الاب ديالو، وعنده واحد الاخت، اختو. هاد الولد هذا كان خدام خدمة زوينة تبارك الله، كان موظف في القطاع العمومي، واش في الجماعة واش في البوليس واش كذا، المهم حنا ما غنحدوش اشنو نوع الوظيفة. خدام، الدري مربي، كيصلي، ما عنده رفيق، ما كيمشي القهاوي، ما كيخرج، ما عندوش مع داك الشيء كاع. كيجي من الخدمة ديالو كيرتاح شوية في الدار، من بعد كانت البلية الوحيدة اللي كانت عنده هي انه كان مبلي بالحمام، تربيه الحمام. كيجي من الخدمة كيرتاح شوية، كياكل، كيدوش ولا كذا ولا هادي، كيطلع عند الحمام يشد هادي، يعطي لهادي، يطلق هادي، يشد هادي، كذا هادي. هادي هي الهواية ديالو اللي كانت البلية الوحيدة اللي كانت عنده، هي هادي ديال الحمام. وعايش مزيان كما قلنا، موظف وغادي نيشان، ما كيكمي ما كيشرب ما والو. الدري تبارك الله اللهم بارك، مربي تربيه حسنه. ارى ليا هذاك الطلوع اللي كان كيطلع للحمام، الحمام كما عارفين حنا اغلبية في السطح، كديري واحد العشيشه، كتبقى هذه بيضات، هذه فقسات، هذه كذا، تلوحي الماكلة. يعني كاين اللي عنده داك الهيت كيبقى يلعب مع الحمام، هذا كان عنده هذاك الهيت، كل نهار كيطلع، كل نهار كيطلع. ارى ليا في العمارة اللي في جنبهم كانت تما واحد الناس ساكنين، وهذوك الناس عندهم واحد البنت تما في واحد الطبقة من دوك العمارة، كانت عندهم واحد البنت. هذيك البنت كانت كتحفظ، وملي كتبغي تحفظ كتبغي تهرب من الضجيج ولا من الدار ولا من خوتها ولا كذا وهادي، كتهز الكتوبه ديالو وكتطلع للسطح وكتبقى تحفظ. هو شافها واحد المرة، البنت كما نقولوا باقا صغيرة، 17 18 عام، دريه مقبولة حسونه زوينة تبارك الله من داكشي. هو شافها المرة الاولى، شافها المرة الثانية، شافها المرة الثالثة. بعض المرات كيقول صباح الخير، بعض المرات كيقول السلام، بعض المرات مساء الخير، بعض المرات كيديرها، بعض المرات شنو سميتك شنو كذا. الولد كما قلنا حتى هو كان زوين ومقبول، البنت هي زوينة ومقبوله. بقاو كيهضروا اليوم غدا اليوم غدا، نديرو نقولوا دار واحد العلاقة بيناتهم، علاقة يعني ماشي ديك العلاقة اللي خارجه، علاقة محترمه. هذه هي الشيء اللي كان بيناتهم، يعني ما كانش شي حاجة اللي كيخرجوا يمشيو لا في السطح، كيشوفها كيبقى هضر معاها. المهم تقربوا من بعضياتهم، بغاتو وبغاها. دازت واحد المدة طلب منها الزواج، قال واش تزوجي بيا؟ الدريه وافقات طبيعي، غتلقى راجل بحالو. وافقات، هو قال الام ديالو، الام ديالو قالت للاب، قالوا لي مرحبا، حنا كنعرفوا دوك الناس وكنعرفوا البنية وكنعرفوا كذا، مزيان اللهم بارك، نمشيو. داكشي اللي كان، مشاو عند الناس طلبوا من عندهم البنت، الاب ديالهم قال لهم مرحبا. والاب ديال هذيك البنت كان هو موظف، يعني موظف في القطاع العمومي، اي نقولوا قرابين في المستوى، هذاك ما زايد على هذاك وهذاك بحال يعني من الطبقة المتوسطة. الاب هنا ديال البنت قال للولد، قال له ودي شوف انا مرحبا بك، البنت نعطيها لك من دابا، غير هو صبر عليها واحد المدة غير ما كملت القراية ديالها، وديك الساعة الله يكمل بخير. الولد قال لي مرحبا، ما عنديش مشكل، تزوجوا وتكمل قرايتها، انا غنخليها تكمل قرايتها ماشي مشكل. قال لي مرحبا، هذا نظر، لانه تا هو كان كيعرف هذوك الناس تبارك الله الكلمة، والا قال الكلمة كيوفى بها، ما غاديش يقول كلمة وغدا يخوي بها. خاطبوا، تزوجوا، داروا داكشي ديالهم، المهم دوزوا الاجراءات كاملة داكشي، تزوج بنت داها، البنت بقات كتقرا عادي، كتقرا كتجي كتقرا كتجي، كملات القراية ديالها، هما عايشين في واحد سميتو، توظفات، هي توظفات في القطاع العمومي، ولات موظفة. كانوا مفاهمين منسجمين، ما عندهمش مشاكل، عايشين الحياة الزوجية من داكشي. وهما فاش توظفات كانوا اتفقوا، قال له ودي شوفي حنا دابا يلاه بدينا، وانت خدامه وانا خدام، بلا ما نزربوا بالوليدات، نضربوا واحد شوية، واحد 5 سنين ولا كذا، وعاد نشوفوا وليدات ان شاء الله. قالت لي واخا مرحبا. داكشي اللي كان، اتفقوا انهم ما يولدوش. هذيك خدامه وهو خدام، يعني لو ولدوا مشاكل، وبزاف ديال المشاكل كتوقع من المرأة خدامه والراجل خدام، كيولدوا شي وليد، الولد كيولي عند هادي، مرة عند اختها، مرة عند الجيران، مرة كيتلف داك الولد، كيكبر بدون داك الحضن ديال الام ديالو اللي جمعو واللي تربى عليه وكذا. بزاف ديال الحوايج الولد كيطلع ماشي هو هذاك. اتفقوا كيما قلناهم على ديك المدة، وكيتسناو في هذيك المدة باش هما يوليو عندهم وليدات. هو باغي يولي اب، هي باغا تولي ام كذا. تسناو تسناو تسناو، صافي واحد النهار قال لها فلانه شنو بان لك، صافي دابا خصنا نشوفوا وليدات نشوفوا كذا. داكشي اللي كان، داروا الاسباب وربي سخر ليهم. المراة حملات، الراجل ما مخلي ما داير عليها، مهلي فيها، اللي بغات يجيبها ليها، هازها، معاونها، مسهل عليه بزاف ديال الحوايج لانها حامله، هازه بنته ولا ولده. دازت المدة ديال الحمل، قربت الولادة، وصلت وقت ديال الولادة، هزت داها السبيطار باش تولد، على اساس باش تولد واحد الليلة. داك العشية جا شد داك الوجع، داها السبيطار، دخلها السبيطار. بقاو من هنا تسنى من هنا 10 11 12 1 2 كتولد المراة. ولدات مع اخر ديال الليل، ولدات وليد. الراجل فرح ولا اب، الام تاهي فرحات ولات ام، زاد عندهم وليد. هو عيط لخوتو، عيط لعائلتو، عيط لنسابو، انا زاد عندي وليد، انا زاد عندي كذا كذا، هادي. فرحوا كاملين. البنت هي فرحانة، واحد الفرحة راكم عارفين الانسان من اللي زاد عنده المولود الاول، راه واحد الفرحة اللي كبيرة وكبيره وكبيره بزاف. والله يرزق اي واحد الذرية الصالحة، لان الذرية هي كما نقولوا، كنت سمعت واحد النهار في الجامعة، احسن ما يعطيك الله هو كل شيء زوين من عند الله، كل شيء اي حاجة كيعطيك الله زوينة وفيها خير، ولكن احسن ما يكون بالنسبة لنا حنا في الدنيا هو يعطيك ربي وليدات، لان الوليدات كيبقاو رزق من رزق الله. راه بغاك راه غتولد، ما بغاكش راه ما غتولدش، واخا ما حتاج دير. الانسان ملي كيزاد عنده وليد كيفرح، والله يرزق اي واحد هاد الفرحة هادي، ونتمناو من ربي ما يحرمناش هاد الاحساس نعيشوه ان شاء الله تعالى. ارى ليا داز كلشي هو هذاك، داز كلشي بخير وعلى خير، المراة ولدات، كلشي فرحان، كلشي هو هذاك. وصلات تقريبا 8 ولا 8 ديال الصباح، هنا الزوج شعد الزوجة ديالو، جلس معاها كذا، قال لها شوفي دابا انا غادي نمشي للخدمة، وميقات ديك الوحدة ولا 12:30 راه غنجي عندك ان شاء الله باش نشوفك ونجلس شوية. واخا؟ قالت لي واخا صافي سير الله يعاونك. خلاها، باسها، باس ولدو، باس كذا هادي، ومشى بحالته للخدمة. بقاو معاها تمايا امها والام ديالو، هو مشى للخدمة. واحد شوية المراة كتجي عندها واحد فرمليه لابسه الطابليه دايرة المسائل ديالها، جات عندها صباح الخير فلانه، كي صبحتي؟ لاباس؟ مزيان مزيان الحمد لله. قالت لها ودي راه بغينا الوليد، بغينا ال bébé. علاش؟ قالت لك ما كاين باس. قالت لها ودي راه ضروري الوليد من يلاه كيتزاد كنديوه على الطبيب يدير لي واحد الفحوصات ويشوف واش الصحة ديالو مزيانه، لا خاصو شي حاجة، ضروري شي حاجة، هادشي ضروري. قالت لي واخا صافي ديه. داتو هذيك الفرمليه، داتو للطبيب. المراة كتسنى على اساس انه كيديروا ليه فحوصات. داز 5 دقائق، داز 10 دقائق، داز ربع ساعة، داز ثلث ساعة، الفرمليه ما رجعاتش. الا تداز واحد نص ساعة تقريبا ويرجع عندها فرمليه اخرى من غير هذيك. جات عندها صباح الخير فلانه، كي صبحتي؟ مزيان، الوليد مزيان، ولا كلشي بخير، كلشي وهداك الحمد لله. قالت لها ودي راه بغينا الوليد. اش من الوليد؟ قالت لها الوليد ديالك باش نديوه للطبيب يشوفو كذا. قالت لها راه جات واحد الفرمليه دابا شي شوية داتو. شكون هاد الفرمليه؟ قالت لها واحد الفرمليه راه كي. الفرمليه الاخرى فهمات، مشات كتجري عند الطبيب، دخلت عندو، دكتور واش انت صيفطتي على شي تيلات؟ قال لا لا مازال انا الله دخلت، اش ما نطفيلوش منها، انا ما صيفط والو. قالت لها ودي راه جاو كيجريو لعندها، جاو عندها قولي لنا لا لا شكون الفرمليه اللي دات عندك الولد؟ قالت لي واحد الفرمليه راه كيديرها. شاف الفرمليه عرف هذوك المواصفات اللي قالت لهم ما كاينينش عندهم تما في السبيطار. هنا قالوا ربما الوليد تختطف. المراة نافسه وبدات كتغوت تبكي، ولدي ولدي بغيت ولدي بغيت ولدي، جيبوا لي ولدي وا ولدي. هنا القضية بدات كترون، قلبوا في السبيطار، قلبوا شافونا، قلبنا شفنا والو، ديك الفرمليه ما كايناش. عيطوا على الاب ديالو، قالوا فلان، قال له خاصك تجي دابا عندنا السبيطار، ياك ما كاين ما، قالوا تجي دابا. الولد خلى داكشي من يدو وجا كيجري السبيطار، دخل مالكم، قالوا له ديرها اللي وقع. الولد الراجل طاح ركابيه، وا ولدي فينك ولدي، وا ولدي. عارفين الكبده صعيبة، واول وليد صعيب واحد سميتو صعيب. نهار بكى غوت ولكن والو. كيقلبوا في داك السبيطار، كيقلبوا هنا سول هنا، عيطوا على البوليس، جاو البوليس دخلوا السبيطار، شنو ما كاين شنو كاين. قال له ودي ها اللي وقع، المراة ولات البارح وراه جات عندها شي وحده الصباح على اساس انها فرمليه وراها اختطفت الوليد. اش كتقولوا؟ اي هادشي اللي وقع سيدي، وراه نقولوا هكا قلبوا. البوليس بدورهم تما قلبوا تمايا، قلبنا فتشنا والو. خرجوا برا كيسولوا، كيلقاو واحد ال gardien تما قدام هذاك السبيطار، سولوه واش ما شفتيش شي حاجة كذا، شي مرا خارجه كذا. قال لهم فعلا شفت واحد المراة لابسه حوايج فرمليه وهزه واحد الوليد في قدامها وراه ركبات واحد الطاكسي وزادت. قال واش تعقل على كذا؟ قال لي مودي انا ما نعقل على المراة لا والو، راه المهم هادشي اللي شفت. البوليس داروا البحث ديالهم على داك الطاكسي وقلبوا وسولوا الا تجبدوا داك مول الطاكسي، جبدوه جابوه لعندهم. قالوا لي فلان شوف غادي تقول لينا واحد النهار كنت زيت واحد الفرمليه من قدام السبيطار هازه وليد. قال لهم فعلا زيت واحد الفرمليه هادي. قالوا هذيك فين ديتيها؟ قال لهم ديتها لواحد الحي، فين بلاصة؟ قال لهم في بلاصة فلان فلانيه بالضبط. مشاو البوليس هذاك الحي، بحثوا تمايا دار بدار، باب باب، بيت بيت، ولكن والو. المراة ما كايناش، لا حس شي وليد صغير ولا حس ديك المراة. لان المراة خداو مواصفات ديالها من عند ديك المراة، وشافوا واحد الواحد اللي كيرسم ديك portrait robot على داكشي باش كتوصف ليه كيرسم، عندو حجبانو، عندو عيني كبار، وجهو كذا، وجهو طويل، شعرو كحل، شعرو كذا، عينيه زرقين، عينيه كيرسم. خدوا واحد portrait robot. واش داروا هنا؟ استعنوا بالمقدميه، استعنوا ب les facteurs اللي كيف ساعي البريد اللي كيفرقوا الرسائل وداكشي، اللي كيفرقوا الضوء والماء، اللي كيفرقوا كذا. عطاوهم هذيك التصويره، داك السكتش والتيلاد، يلاه كدا وهادي. ربما قال لهم ودي الا شفتوا شي حاجة علمونا، هل هاد المواصفات ديال هاد المراة اولا شي وليد في شي منطقة صغير علمونا. وبقاو كيتسناو البوليس، ولكن الوليد طار منزل، فين مشى الله اعلم. الراجل ومرتو نهارو لواحد الدرجة اللي كبيرة. البنت نهارت ولات كتابع عند طبيب نفسي على داكشي اللي كان طرا ليها، واكتئاب. الراجل اكتئب وواحد الحالة دمر لهم كلشي من بعد ما كانوا عايشين واحد العيشة اللي تبارك الله ربي كان نعم عليهم، ولكن للاسف جات واحد الشيطانه وريبت لهم كلشي. الوليد ما بانش، غبر، دازت المدة، دازت الوقت، الا حتى لواحد النهار واحد الدوار. هاد الدوار هذا كاين واحد الراجل، هاد الراجل هذا عمره ما بين 45 50 عام، نقولوا كبير شوية، ماشي كبير بزاف ولكن شوية. هاد الراجل مسك عليه ربي، لاباس عليه، عنده ملكو، عنده الديور، عنده شركة، عنده كذا، عنده يعني راجل حلق شوية. عنده خوه ما عندوش، خوه فقير وعنده دراري، عنده تقريبا واحد 7 ديال الدراري اللي عنده، ولكن فقراء ما عندهمش والو، الدار غير كارين، خدمة والو، ولكن عمهم لاباس عليه. هاد عمهم مجوج عنده دارو وعنده واحد الوليد، عنده وليد، داك الوليد عنده تقريبا واحد 4 سنين 5 سنين. هذاك الوليد كيدرج، كيمشي، كيهضر كذا، يعني 5 سنين، نقولوا الدري داير شوية، عاقل شوية، عنده 5 سنين. هذاك الوليد بحكم انه ما عندوش خوتو ما عندوش خواتاتو، كيمشي عند ولاد عمو، هذا اللي قلنا، هاد ولاد عمهم اللي قلنا فقير، كيمشي عندهم، كيلعب معاهم وكيجلس معاهم كذا وكيرجع ديما. وهذيك الام ديال هذاك الوليد كانت حاضيه معاه لواحد الدرجة اللي هي كبيرة كبيرة، حاضيه معاه لواحد الدرجة عزيز عليه بزاف، يخرج لعند حاضيه، يمشي لهنا حاضيه، ينعس حاضيه، راد معاه البال بزاف. راه هذاك الوليد كما قلنا كان كيمشي عند ولاد عمو، كيلعب معاهم، يجلس معاهم كذا هادي، وعاد يجي بعض المرات تمشي عند امو تجيبو، بعض المرات باه، بعض المرات كذا كيجيبو. الا حتى لواحد النهار هذاك الوليد جا عند ماما، قال لها ماما بغيت نمشي عند ولاد عمي. قالت لي لا دابا داز الوقت وكذا، وهذيك الساعة كانت شي 11 ولا، قالت لي لا دابا داز الوقت، خليت العشية ولا الغدا ولا كذا. قال لها لا بغيت نمشي عندهم. لا ما لا، الولد بدا كيبكي، لا خليني نمشي خليني نمشي. شافتو قالت صافي اش غدير؟ قالت لي سير. هي كانت مدهيه، واش كانت كتعجن واش كانت كدير شي حاجة، المهم مدهيه. قالت لي صافي واخا سير. نزل هو من الدار وبدا غادي، خرجات هي كطل من الشرجم، يبان لي الوليد راه غادي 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 للدار ديال عمو، ولكن الدار ديال عمو كيمشي نيشان وكيدور واحد شوية، كيدور عاد كيدخل في الباب، يعني هي غتشوف راه غادي فاش غيدور اذا راه دار عمو، ولكن واش دخل ولا ما دخلش الله اعلم. المهم هي بقات حاضيه حاضيه حاضيه، كيبان لها الوليد راه مشى ودخل الدار ديال عمو. داز الوحدة، 3، 5، 6، الا تقرب المغرب. الام قالت لها نمشي نجيب الوليد. مشات للدار ديال عمو، دقت، السلام عليكم السلام. قالت لها راه جيت ندي فلان. شكون فلان؟ قالت لها ولدي. واش ما قالت لها لا راه ما جاش. كيفاش ما جاش؟ قالت لها راه ما جاش، راه ما جاش عندنا اليوم كاع. وقالت لها انا كنشوف ولدي جاي مع كدا وبقيت حاضيه توصل للدار وكتقول لي ما جاش، ما يمكنش. وقالت لها هاتي دخلي شوفي راه الولد ما جاش اليوم. اش كتقولي؟ المراة بدات تغوت، واك واك ولدي، وفين مشيتي يا ولدي، فين كذا، تغوت تدور بحال شي حمقى وتجري، والناس تجمعت، اش كاين ما كاين، الولد مختفي، شكون الولد، شكون كذا، فين. ارى لي عاوتاني بدات تبحث، قلبه شوف هنا، سول هنا، قلب هنا، والو. جاو عند الجدارميه، علموا الجدارمي بان واحد الوليد في عمره كذا وكذا راه اختفى، فين مشى ما فين مشى. داروا لهم واحد المحضر كذا هادي، والجدارمي تا هما براسهم خرجوا يقلبوا، سولوا السبيطارات، سولوا البوليس اللي حداهم، سولوا جدارمي اخرين، سولوا هنا سولوا هنا، ولكن الوليد ما كاينش. العائلة بقاو كيقلبوا، قلب هنا، سول هنا، شوف هنا، شوف كذا، الوليد والو ما كاينش. هنا قالوا ربما يكون الوليد صغير بقى غادي غادي وعيا في شي بلاصة وجلس او لا تلف او لا كذا، كانت واحد البلاصة خاوية. واحد النهار كانت الشتا، هذاك النهار اللي كانوا كيقلبوا عليه او لا الغد، كانت الشتا كتصب، الشتا صاب، يعني كاين الشتا والغيث والحالة راكم عارفين الشتا. كانوا الجدارميه وولاد الناس ديال الدوار كيقلبوا في واحد التيره اللي هي نقولوا تيرة كبيرة، واحد الخلا كبير، كيقلبوا كيقولوا ديك البلاصة فيها بحال داكشي مخربق، نقولوا ربما الدرجال هنا وحال ولا كذا، راه نقلبوا عليه. بداو كيقلبوا بالجدارميه ومع دوك الناس ديال الدوار، كيقلبوا شوف هنا، قلب هنا، دير هنا، شوف هنا، شوف هنا، اثر ما كاينش. ولكن واحد من الجدارميه كيلاحظ على واحد من ولاد عمو يقلب بواحد الطريقة اللي هي نقولوا فايت القياس، فايت الام ديالو والاب ديالو في البحث. كيقلب ويغوت، فينك ولد عمي، ويبكي، وفينك ولد عمي، وفين مشيتي يا ولد عمي، وفين كذا ولد عمي. الدري يعني بداك الشيء اللي كثر دخل الشك لهذاك الجدارمي، هذاك الجدارمي دخلوه الشك فيه. هنا بقى داير مع البال، ولكن بغى يخليه تيدير شي غلط. هو شك الجدارميه ولا البوليس اللي كيبحثوا، راه هذا هو الخدمة ديالهم، الشك. بقى شاك فيه، كيقلب من هنا، يشوف من هنا، ويقلب من هنا، ويبكي، كيبكي بواحد الحرقة. الا حتى لواحد الوقت، وكما قلنا الشتا صابه، الغيس، كلشي سارد. كيجيب لهم هذاك ولد عم هذاك اللي كان كيبكي، كيجيب واحد التيشورت ديال هذاك الوليد، وكيقول لهم ها هو لقيت التيشورت ديالو، هازو فيدو جا كيجري. شدو من عندو داك الجدارمي، قالوا فين لقيتي؟ قالوا لقيتو مليوح هنا. شدو من عندو داك الجدارمي، قلب هذاك التيشورت، ولكن الغريب في الامر هو انه كيبان لي هذاك التيشورت لما قلبو ما سارد ما مغيس ما والو. اذا ما يمكنش الولد الا كان هنا او الحوايج مليوحين هنا، راه حنا اللي دابا يلاه جينا كنقلبو راه حنا سردنا، ما بالك بهذا التيشورت ما يسردش. اذا هنا هذاك الجدارمي زاد شك في هذاك ولد عمو، هنا قال القضية ماشي هي هذيك. هنا مشى عند الشاف ديال la PJ ديالهم، قال لي الشاف، قال لي ودي راه لاحظت واحد الملاحظه. قال لي شنو هي؟ قال لي ودي فلان ولد عمو راه دخلني الشك. بحالاش؟ قال لي ودي الحالة باش كيقلب وباش كيبحث راه مشكوكه، مشكوك فيها. واللي زاد دخلني الشك اكثر هو انه جاب لي التيشورت ديالو، ولكن راه ناشف، ما فازق ما مغيس ما والو. هنا راه بانت لي كاين شي حاجة ماشي هي ديك. قال لي واخا، قال لي شوف الحاجة اللي غديروها هي راقبوه، راقبوه، ما تبينوش ليه، ولكن راقبوه من بعيد، شوفوا شنو كيدير، فين غيمشي، فين كذا، فين هادي، الا كان داير شي حاجة راه غيبان. قالوا لي واخا. كلف جوج هما اللي بقاو مراقبينه. لما سالوا هذاك البحث ديالهم مشى هو للدار ديالهم، تبعوه هما مخبين وتابعين واش غيدير. مشى للدار وعاود خرج، كيبان لهم خرج وتوجه لواحد المكان. هذاك المكان كان فيه واحد الدار مهجوره، دار مهجورة خاوية. توجه لهذيك الدار، كيبان لهم غادي لهذيك الدار، غادي دخل واحد شوية كيبان لهم خرج وهز واحد ال sac نقولوا قد ديال الحمام تقريبا، قد ديال الحمام، هزو في كتافو وخرج ومشى لواحد المكان اللي هو خاوي، وحفر حفر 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 مزيان. من بعد حط داك ال sac وردم عليه، ردم عليه داك التراب مزيان وقادو، وناض ومشى في حالاتو. هذاك الولد واحد من ديك la PJ تبعو، واحد جا ديك الحفرة كيقلب، حفر ديك الحفرة، جبد ال sac، حل ال sac، وكيلقى الكارثة. شكون؟ ولد عمو كاين في هذاك ال sac مقتول ومدفون. داك ال gendarme عيط على صاحبو، قالو فلان، قال لقيت وليد راه كاين هنا هو اللي مدفون، بقاو القابض على فلان. la PJ هنا عيط على صحابو، جاو مشاو عندو الدار، دقو، خرج ليهم، شدوه، داروا ليه menottes، طلعوه وداوه la brigade. لما داوه la brigade واجهوه بداك الشيء اللي شافو، قال له ودي شوف حنا راه عرفنا كلشي وشفنا كلشي، بلا ما تحاول تنكر، بلا ما تحاول دير، بلا ما صافي عاقول داك الشيء. وعلاش قتلتي هاد الوليد هذا؟ عاقول لينا دابا شنو اللي كاين، قول لينا. هنا بدا كيقول لهم، اش غادي يقول لهم؟ هنا قال لي ما ودي انا هذاك ولد عمي، باه عمي، وبا خو باه، با انا فقير وباه لاباس عليه، وجدي بات الوالد يعني جدنا كان لاباس عليه. اذا عمي دا حق با، لانهم كانوا جوج اللي كاينين، جوج خوت فقط، كانوا عجوج. الولد قال لهم عمي دا حقنا وحق بانا وخلانا حنا فقراء، وهو عايش غني، الغني هو الله، وعنده الفلوس، عنده الخدمة، عنده الشركات، عنده كذا، وحنا عايشين الفقر. حنا قال لي ودي حنا كنا كنتسناو ان العم يتوفى شي نهار وحنا اللي غنورثو، لان عمي ما كيولدش. حنا الجدرميه جاهم كيفاش قالوا لي ما كيولدش؟ ما يمكنش، علاش ما كيولدش؟ هذاك الولد من المن؟ قال لهم هذاك الولد ماشي ولده، هو ما كيولدش. ومشى قلبوا على هذاك الوليد، وهذاك الوليد راه شراوه بالفلوس، وشراوه من عند شي مرا جابتو ليهم وعطاوها فلوس صحيحه باش جابتو ليهم. جاب الوليد على اساس راه ولدو باش حنا ما نورثوش، وانا من الشو جاب هذاك الوليد والورث غيمشي لينا، قررت انني نصفيها ليه باش يبقى لينا الورث. هادشي علاش قتلت الولد، هادشي علاش قتلتو باش نورثو. وانت الشريف راه غتحرم دابا من الورث، واخا ان خوتك دابا راه غيورثو، ولكن انت راك ما غتورثش، لانك درتي جريمة على هادشي هذا، وهادشي علاش غتحرم من هادشي هذا. قال لي ماشي مشكل، شوف ما نادمش. قال لي ماشي علاش قتلت وليد، يعني قتل وليد بريء 5 سنين بدون دافع. شنو هو الدافع؟ انه باش يورث، وانت ملي عارف فيه ماشي ولده، اذا راه ما غاديش يورث. هذاك الشرع كيعطي الوريث اللي من الصلب هو اللي يورث، اذا هذاك ماشي من صلبه الا لا كتب ليه كلشي. ولكن هادشي كيبقى ارزاق، ما غاديش تورث صحة، ما بغاش عمكم تورثوا راه ما غاديش تورثوا. بغا هو يبيع حقه ولا يكتب ولا داك الولد ولا كذا، لان ما غاديش تقول ليه لا ولا داكشي، كيبقى اسمه ونصيب. سمعوا ليه، عمروا ليه المحضر ديالو، وقالوا هنا راه نعيطوا على فلان وفلانه. جابوهم بات الوليد اللي مات امه، جابوهم هذاك عمو النيت، جابوهم دخلوهم، قالوا لي فلان الولد راه اش قال وهاش قال وهاش قال. داك الوليد واش ماشي ولدك؟ الولد الراجل هنا هبط راسو قال لي فعلا ماشي ولدي. ومنين جبتيه؟ قال له ودي ربيته من عند من؟ جابتو لي واحد فلانه. شكون هاد فلانه؟ جبد لي واحد المراة فين كتسكن وها العنوان ديالها وهكذا وهكذا وهكذا. واش عطاتو لك هكاك ولا؟ قول لينا، قول لينا باش ما نشوفوش شي حاجة من شي جهة اخرى. هنا قال لهم بانه هذيك المراة خدات فلوس باش جابت لي هذاك الوليد. صافي واخا، مشاو جابوا هذيك المراة، جابوها دخلوها حتى هي للبحث. قال فلانه انت راك ها اللي درتي وها اللي درتي وها اللي درتي، قولي لنا شنو اللي كاين، هذاك الوليد منين جبتيه؟ هنا داك المراة غادي تعترف لي بكل شيء. قالت لي ما ودي هذاك الوليد انا كانوا قالوا لي هما جيبي لينا، شوف لنا شي عائلة ولا شي واحد عنده الولاد بالزايد ولا كذا ولا هادي، زعما يعطينا شي وليد ربي وشي عائلة تكون محترمه، يكونوا مدينين مهديين، يعني يكونوا عائلة كما نقولوا تكون عائلة مربيه فيهم التربية، ما يحتاج زعما، حيت الولد ديما كيرجع للاصل ديالو. داكشي علاش هما قلبوا على عائلة تكون مربيين، يعني فيهم الاخلاق، مربيين، عارفين الدين، عارفين الاصل، عارفين كلشي. قالت لي هو قال لي جيب لي وليد من هاد الشيء هذا وشي عائلة نتهلاو فيهم كذا وهادي، ونكونوا عارفين حنا الوليد من جا ونربيو، حنا ما عندناش ولاد ما عندناش كذا، وحتاجينا شي وليد. هنا قالت لي واخا. قالت لي لما بحثت وقلبت وسولت وشفت هنا وشفت هنا ما لقيتش، ولكن ملي سولت وسقسيت وشفت وهذا وهادي، سمعت بان واحد المراة يلاه تزوجات وراها حامله وقريبه تولد، وهذوك الناس الله يعمرها دهار، مربين مخلقين، ما عندهم مشاكل ما عندهم صداع، وقلت هذاك الوليد هو اللي يصلح ليهم. رجعت عند هاد عمهم اللي لاباس عليه، قالت لي ودي شوف راه لقيت لك واحد وليد او لا بنيه، المهم راه لقيته لك ولد واحد الناس او لا بنت واحد الناس، وناس الله يعمرها دار، ولكن انا غادي نجيبه لك، ولكن انت حميني. قال لا صافي كوني هانيه كوني هانيه، قال ما تضربيش حسبه، انت عاد ديري داكشي اللي عليك والشيء الاخر عليا انا. اذا بحال هو نقولوا دعمها في القرار اللي غتاخذ. اش دارت هذيك الفرمليه؟ بقات قاني على هذيك البنت. شكون هاد البنت؟ وهو الموظف والموظفه اللي قلنا مبلي بالحمام وتزوجوا وولدوا وتخطف ليهم الوليد. هادوك بقات قاني عليهم هاد عدوة الله. تجاب مرتو السبيطار وسمعات بانه ولدات ودارت وكذا وهادي وهادي وهادي. والغد لي في الصباح جات قبل ما يجي الفرمليات وقبل الفرمليه وقبل ما يجي الطبيب، لبسات واحد اللباس ديال ممرضة ومشات عندها وقالت لها دير ها اللي كاين ها اللي كاين ها اللي كاين. خدات مع الوليد وخرجات، شدات الطاكسي وزادت. وهذا الوليد هو هذا، وكان هذا الراجل عطاها فلوس جابت لهم هذا الوليد. اذا هنا بان هذه جريمة اختطاف، راه جريمة، وغادي يمشي فيها هذيك اللي دارت راسها فرمليه، وغيمشي فيها عم المجرم، لان قلنا لاباس عليه وكذا، هو غيمشي فيها لان هو دعم فكرة. اما مرتو هذيك مرتو ما عندها حتى شي دخل، هو اللي غيتشدو بجوج لانهم شاركوا في واحد الجريمة ديال الاختطاف. وموت الوليد كما قالوا كانت مسكينه حماقت. علاش حماقت؟ لانها هي اللي عطات القرار ديال قالت لها خذي، فاش جات عندها وقالت لها بغينا نديرو الوليد للطبيب ونديرو ليه واحد الفحوصات وكذا، خدات القرار وقالت لها صافي خذي. هذاك هو القرار اللي اثر عليها. فاش كتفكر كيفاش جات عندها وقالت لها خذي كتنهار، يعني مسكينه ولات بحال الحمقى. اما هادو هذيك عندها الاختطاف، وهذاك تا هو عنده يعني نقولوا تا هو مساهم في هذاك الاختطاف، وولد خوه عنده القتل العمد مع سبق الاصرار والترصد. واحد وليد مسكين بريء ما عنده حتى شي ذنب في الحياة، باقي 5 سنين، باقي صفحة بيضاء، قتلو باش يورث. وفي الاخير كتعتقل هي المجرمة الاولى، وكيتعتقل الراجل اللي ساهم هو في الخطف، لانه في البحث داكشي كيقول لهم انا ما قلتش لها تختطف، وانا ما قلتش دير وما قلتش، ولكن ما قلتيش تختطف. ولكن فاش جات لك الوليد علاش ما سولتيش فينا ما عائلته، علاش ما سولتيش فينا ما خوتو، فينا ما كذا، شريتيه من عندها عطيتيها فلوس؟ ما يمكنش. اذا كنتي باغي تهرب من هادشي هذا غتقول لا، خصني نعرف الوالدين ديالو باش داكشي يكون موثق ويكون قانوني. ولكن هو ما كانش ليه هادشي هذا وتعتقل، اعتقلت هي وتعتقل ولد خوه المجرم اللي قتل الوليد رضيع، او لا نقولوا وليد باقي صفحة بيضاء، باقي صغيور، ما عنده حتى شي ذنب في الحياة، قتلو على قبل الورث. وفي الاخير كلشي مشى وغادي نال الجزاء ديالو. والمراة اللي خطفات حكمات ب8 سنين، الراجل اللي دعم وشرى حكم ب10 سنين، والقاتل حكم بالاعدام ولا وخدا الجزاء ديالو. المراة تحكمت ب8 سنين لانه الراجل هو اللي دعمها، هو اللي عطاها الفلوس، هو اللي كذا وكذا وكذا، لانه هو المحرض، هو اللي خدا 10 سنين. شوفوا الانسان طمع فين كيوصلو، كيوصلو حتى انه يرتكب جريمة بدم بارد. والله يهدي ما خلق، الله يهدينا ويهدي وليداتنا ويهدي جميع وليدات المسلمين ان شاء الله. وكانت هذه الحلقة ديال اليوم، نتمنى انها تعجبكم، نتمنى هذه الرسائل او الافادة اللي فيها توصل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.